نروح لزميلنا فاروق صلاح من ملعب المباراة ونشوف مستر كولر المدير الفني للنادي الأهلي قال إيه. بجد التحيه بكابتننا الكبير الكابتن ايمن شاوي بكل مشاهدينا ومشاهدي ومتابعي شاشه قناه النادي الاهلي في كل مكان. مباراه كبيره لو حطينا لها عنوان النهارده هي شخصيه لعيبه النادي الاهلي. دور كبير جدا لمستر مارسيل كولر والجهاز الفني في تحضير اللاعبين لهذه المباراه. سعدنا ان يكون معنا في هذه الاثناء مستر مارسيل كولر المدير الفني للنادي الاهلي. مستر مارسيل، برحب بحضرتك على شاشه قناه النادي الاهلي. مباراه كبيره ظروفها باحداثها، كان الفوز مهم النهارده وبنتيجه كبيره على فريق القطن الكاميروني. Ja, wir haben ein sehr gutes Spiel gezeigt. Es war nicht einfach, weil es sehr heiß war. Aber gut, wir haben uns natürlich mit dem ersten Spiel jetzt ein bisschen angepasst. Und wir haben sehr viel Geduld gezeigt auch und gutes Spiel gezeigt. Und nach vorne vertikal die Chancen ausgenutzt. Karabach, drei Tore, fantastisch das umgesetzt. Und dann auch zweite Halbzeit ruhig geblieben. Ball laufen lassen und hochverdient 4-0 gewonnen. الماتش ما كانش بسهل زي ما الناس متصوره، الماتش كان صعب جدا مع بسبب درجه الحراره العاليه جدا. قدرنا ان احنا نتاقلم شويه الفتره الاخرانيه في كام يوم اللي فاتوا، ساعدونا ان احنا نقدر ان احنا نتعود على الجو ده. قدرنا ان احنا نلعب بهدوء، نستغل كل فرص، نلعب لقدام. عملنا كل اللي احنا اللعيبه نفذت كل اللي انا قلت عليه. كهربا احرز 3 اهداف وده طبعا يعني شيء كبير جدا، فوز مستحق، فوز كبير. لكن يعني الحمد لله تعبنا كتير عشان ناخد الفوز ده. مستر مارسيل، نقدر نقول مفيش مس باص النهارده، ضغط من الدقايق الاولى، نتيجه كبيره، امور كتير فنيه اشتغل عليها مستر مارسيل كولر في المباراه الاخيره طبعا بعد مباراه ماميلودي سان داونز. النهارده نقدر نقول شخصيه لعيبه النادي الاهلي بانت في ارض الملعب. Ja, es war, wie ich vorher schon gesagt habe, ein sehr konzentriertes Spiel und jeder wusste, dass wir hier gewinnen müssen. Und dementsprechend war die Konzentration sehr hoch und das muss eigentlich das Ziel sein, in jedem Spiel hinzubringen und dann versuchen so zu spielen, Ball laufen zu lassen. Wir haben gute Ballzirkulationen gehabt und der Gegner ist nicht an den Ball gekommen und die Tore auch sehr schön herausgespielt. Also von daher haben die Spieler das sehr gut umgesetzt. اللعيبه كانت مركزه جدا، تركيزه ومفتاح السر في الماتش ده ان احنا كنا مركزين جدا. اللعيبه كان حطاها هدف محدد ان احنا لازم نكسب الماتش، وطول ال 90 دقيقه مركزين على الهدف ده من قبل الماتش واثناء المباراه. كنا هاديين جدا والكره معانا، بنلعب كره لقدام، بندور الكره كويس جدا، ما نخسرش الكره بسهوله. كل دي الكره اللي انا دايما بطلب بيها لعيبتي واللي بتمنى ان كل مباراه انها تتنفذ 100% اللي انا بقوله. 80% الكره بتاعتنا لو اتنفذت هنبقى دايما بنلعب الكره دي. لكن انا اهم حاجه بقولها ان التركيز كان اهم نقطه النهارده في مباراه النادي. ايه اللي اختلف بين مستر مارسيل كولر وشافه في الملعب عن مباراه ماميلودي سان داونز بالنسبه لتحضير اللاعبين وبالنسبه لتركيز اللاعبين؟ شفنا تركيز من اللاعبين، حماس موجود، زي ما قلنا مفيش مس باص من اللاعبين، الاهلي راكب الجيم من اول دقيقه. Ja, also man muss natürlich klar sagen, dass Sundowns sehr gute Mannschaft hat, mit sehr vielen schnellen Spielern, mit guter Technik. Und von daher ist es natürlich nicht zu vergleichen jetzt mit Kotten. Aber es war wichtig für uns, dass wir natürlich diese Konzentration hatten. Wir versuchen das jedes Mal. Es ist nicht immer möglich. Es ist natürlich eben auch schwierig, wenn auf der anderen Seite ein sehr guter Gegner ist. Und das war bei Sundowns der Fall. طبعا فرقه سان داونز فرقه قويه جدا، فرقه عندها سرعات، فرقه عندها مهاره عاليه جدا، ما تتقارنش طبعا بفريق النهارده وفريق القطن. لكن المفتاح كان التركيز، التركيز الكبير، التركيز اللي قدام الفرق الكبيره ما بيسمحش ان انت تعمل اخطاء. اي خطا بترتكبه قدام الفرق الكبيره بيكلفك اهداف على طول، وده اللي حصل قدام سان داونز. لكن النهارده كنا مركزين طول الوقت عشان خاطر نلعب بالاداء الكويس ده. اخيرا بس zwei Tage Anpassung und auf der Höhe, das tut natürlich dazu bei auch noch. نقطة مهمة جدا جدا فرقت معانا كتير، ان احنا رحنا متأخر جدا جنوب افريقيا، يومين بس مش كفاية خالص على التأقلم على ارتفاع سطح البحر ونقص الاكسجين. اللعيبة كان باين جدا انها ما قدرتش في خلال يومين 48 ساعة تتعود على الاجواء ده، وده عنصر قاتل كان للعيبة. هرجع لنقطة مهمة جدا، يعني كنت اختم مع حضرتك الضغط، المباريات اللي النادي الاهلي عناه قبل مباراة ماميلودي سان داونز، مباراة المقاولين العرب، تأثير ضغط المباريات أثر على الحالة البدنية والحالة الذهنية لعيبة النادي الاهلي، وزي ما حضرتك قلت يومين مش كفاية قبل مباراة ماميلودي سان داونز. dass wir so viele intensive Spiele vor
was hat das beeinflusst dann die Kondition der Mannschaft und auch, dass wir nur zwei Tage vorher dorthin fliegen? Ja, das hat sicher auch mit dem zu tun, wenn du lange Reise hast, wie man 10 Stunden unterwegs und das ist natürlich für die Erholung am Tag danach ist das auch nicht optimal. Also es ist dann dieses Spiel nicht optimal vorbereiten, dass wir jetzt hätten sagen können, okay, außenrum hat alles gepasst, die Leistung hat nicht gepasst. Aber wenn man das natürlich auch vergleicht mit dem ersten Spiel, da hätten wir oder müssen. Und also da war der Unterschied natürlich nicht so groß. احنا طبعا فرق الماتش بتاع المقاولين تعبنا جدا وان احنا نطلع ب 10 ساعات طيران ده ارهاق ما حدش اكيد من الجماهير متخيله تعب كبير جدا توصل قبلها ب 48 ساعه بس الفرقه في بلد زي جنوب افريقيا ارتفاع سطح البحر بيخلي التنفس صعب جدا فاحنا حاولنا قدر الامكان نعيد اللعيبه لكن طبعا تاثير المباراه والسفر المتاخر كان ليه تاثير بدني مدمر على اللعيبه كان باين في الملعب مش حجج لكن دي حقائق علميه لكن احنا حاولنا ان احنا نعمل احسن ما عندنا لو شفنا مثلا الماتش الاولاني هنلاقي ان احنا في الماتش الاولاني كنا احنا الافضل احنا الاحسن بكتير الفرق في المستوى بيننا وبين سان داونز مش الفرق ده خالص اللي يخليهم يكسبوا بالنتيجه دي لكن للاسف العناصر دي ادت ان الفرق يبان كبير كده Wenn wir jetzt auch das erste Spiel Sundowns, wo das erste Tor gefallen ist, und hier haben wir gesehen, also dass der Ball auf der anderen Seite sein muss eigentlich und der Schiedsrichter dann jetzt bei Mannheim den Spieler reinwinkt, das war bei Sundowns nicht der Fall. Also war das natürlich auch ein Tor, das nicht hätte zählen dürfen. انا كمان بقول النقطه دي ما وضحتهاش قبل كده هي ان الجون الاولاني لسان داونز في القاهره جون مش شرعي احنا النهارده كنا شفنا الحكم وده قانون لعبه كره القدم لما اللاعب بيتصاب زي منعم النهارده الحكم بيستنى الكوره تبقى الناحيه الثانيه خالص عشان ينزله ممنوع ينزله في اتجاه الكوره في ماتش سان داونز الجون الاولاني الحكم نزل اللاعب مش بس في اتجاه اللعب لا ده نزله على الكوره على طول نزل جري ورا هاني على طول ده طبعا جون غير شرعي وكان المفروض ما يتحسبش لكن الدنيا كده اخيرا مستر مارسيل كولر بطوله سوبر مع النادي الاهلي رابع كاس العالم للانديه متصدر جدول الدوري هتلعب نهائي كاس مصر لسه متمسك بالامال في بطوله افريقيا كلها امال وطموحات وثقه كبيره جدا من جماهير النادي الاهلي في مستر مارسيل كولر Sie haben dann, Sie sind immer noch dann Erster in der Meisterschaft, haben dann ein Pokalfinale und jetzt kämpfen wir für unsere Chancen dann in der Afrikameisterschaft. Viel Vertrauen von unseren Fans an Sie. Was sagen Sie dazu? Ja, wir freuen uns natürlich, wenn die Fans hinter uns stehen und ich glaube, es ist auch natürlich auch möglich, dass man Spiele verliert. Die Spieler versuchen immer alles. Wir vom Staff versuchen alles. Der ganze Club versucht immer zu gewinnen. Es ist nicht immer möglich, aber wir versuchen eben das Maximum herauszuholen. Sehr intensiv. هو طبعا انا سعيد بدعم جمهور النادي الاهلي وبهتم جدا بدعم جمهور الاهلي ليا دايما الفتره اللي فاتت كانت فتره صعبه جدا احنا مبسوطين ان احنا لغايه دلوقتي في كل البطولات ان احنا لعبنا فيها وبنلعب فيها ان احنا عندنا امال وعندنا طموحات انا ومتعود دايما من النادي الاهلي ده قدر النادي الاهلي وانا عارف ده انه لازم يكسب كل الماتشات لازم يكسب كل البطولات اللي بيشارك فيها احيانا ده ما بيحصلش احيانا ما بيبقاش متاح لاسباب كتير بره الملعب جوه الملعب لكن في النهايه طموحات جماهير النادي الاهلي انا عارفها كويس ان لازم نكسب كل الماتشات الفتره اللي فاتت عايز اقول انها كانت فتره صعبه جدا على اللعيبه احنا بقى لنا اكتر من شهر ونص اللعيبه دي ما شافتش اهاليها قاعدين بيسافروا من بلد لبلد من مكان لمكان لرحله لرحله ساعات سفر طويله درجات حراره عاليه رطوبه عاليه وبعدين تغير الجو بعدها ب 48 ساعه في جو تاني خالص كل ده تعب وارهاق بعد كام يوم اللعيبه هتروح المنتخب مش هتاخد راحه هيروحوا يتمرنوا تاني ويخشوا في تدريبات تانيه وماتشات تانيه فكل ده طبعا فيه صعوبات كتيره لكن عندي ثقه كبيره في لعيبه النادي الاهلي ونحن ان شاء الله نحقق كل حاجه جمهور الاهلي نفسه فيها ان شاء الله دكتور خالد وبنشكر مستر مارسيل كولر وبالتوفيق باذن الله ومستنيين منكم كجماهير النادي الاهلي بطوله افريقيا ان شاء الله wir bedanken uns dann und warten auf den Champions League Titel danke
اعتقد كلام مهم جدا، ومهم جدا يكون عندك المدير الفني اللي عارف تطلعات وطموحات فريق النادي الاهلي وجمهور النادي الاهلي. كلام مهم وتوضيح لبعض الامور الهامه جدا من مستر مارسيل كولر. من جديد تعود الكلمه للزميل العزيز الكابتن ايمن شوقي. شكرا جزيلا للزميل العزيز فاروق صلاح.